السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا دوزيام بارتي، طبعا بارتي الاخرانية اللي عندنا في الدرس ديال تيوريم دو ريسيبروك، تيوريم دو بيتاغور، تيوريم ريسيبروك دو بيتاغور. تيوريم ريسيبروك دو بيتاغور اش كتقول لي؟ سي دون ان تريونغل dans un triangle le carré de longueur d'un côté est égal à la somme de carrés des longueurs des 12 autres, alors c'est un triangle rectangle. يعني العكس ديال المبارنة بيتاغورس المباشرة. تقول لي الا جبرتي واحد الضلع عملتي له مربع وجبرتي جوج الاضلاع عملتي لهم مربع جمعتيهم وجبرتي عندهم نفس القياس كتقول ان سي ان تريونغل ريكتونغل اون بحال هذا. مثلا اونتروموندي هذاك يعني لي واحد المثال، يعني واحد مثلث يعني لي بواحد مثلث. On utilise le théorème réciproque de Pythagore pour montrer qu'un triangle est rectangle. يعني باش تبين انه كتستعمل هذا التيوريم ريسيبروك دو بيتاغور، كتستعمل في واحد الحاله باش تبين ان مثلث قائم بالزاويه صافي تريونغل ريكتونغل. طبعا نشوفوا اكزرسيس دابليكاسيون باش تفهموا اكثر. عندي سوا ا بي سي ان تريونغل تيل كو ا بي كتساوي جوج جذر جوج ا سي جذر 3 بي سي جذر 5. قال لي مونطري كو ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل. طبعا عمره ما عيطيك فين ريكتونغل يعني فين قائم الزاويه. تينا شنو غتعمل؟ اول حاجه باش تعرف فين هو قائم الزاويه خصك ضروري تعرف شكون هو الضلع الاكبر، لان الضلع الاكبر هو ليبوتينوس يعني هو الوتر. ضروري تعرف شكون هو الوتر. مزيان باش تعرف الوتر شنو كتعمل؟ كتشبر هاد الاضلاع طبعا بالجذور. ما تقدرش تعرف شكون هو الكبير، عادشي غتقول لي جذر 5 هو الكبير وغتتبع على جذر 5 هو الكبير. لا، باش تعرف الضلع الاكبر كتمشي كتعمل لهم كاملين اس اثنان، لان هذه هي الطريقه اللي كنا كنعملوها طبعا في المقارنه في كومباريزون. الا قريتوا معايا الدرس ديال لوردر اي لوبيراسيون عملنا كومباريزون فيها كيفاش كنعملوا كومباريو مثلا الجذور. عندنا ا بي من جوج جذر جوج الكل اس اثنان، ضروري الكل اس اثنان. الا ما عملتيش الكل اس اثنان غيمشي لك كلشي خاطئ. غتجبر ديك الساعه جوج جوج غتساوي لك 4. شنو غتعمل ديك الساعات؟ جوج جذر جوج اس اثنان وغتعمل جوج في جوج وغتعطي لك 4. وهذا اصلا الضلع اللي غتجبرو في الوسط، وطبعا هو الضلع الاكبر. هانتوما لاحظوا معايا جوج اس اثنان جذر جوج اس اثنان، جوج اس اثنان هي 4 جذر جوج اس اثنان هي جوج، 4 في جوج هي 8. لاحظتوا؟ اذا ا سي اس اثنان هي جذر 3 اس اثنان هي 3، وبي سي اس اثنان هي جذر 5 اس اثنان هي 5. لاحظتوا شكون كبير؟ اذا ركزوا معايا، وهذه هي الطريقه تبعوا عليها جميع التمارين اللي يقول لك فيهم مونطري كو ا بي سي دان تريونغل غاي. ماشي. اذا هنايا اول حاجه اللي كتعملها هي انك كتنزل الواتر. شكون هو الواتر؟ ليبوتينوس ديالك هو العدد 8، لانه هو الضلع الاكبر. اذا ا بي قلنا ا بي او كاري ايكال 8. دابا غتعمل مجموع مربعي الضلعين الاخرين ا سي اس 2 قلنا ولا هادي غتعمل لها بحال هكا. تمسح هاد الوساخ هنايا عنكب قلنا دابا مجموع الضلعين الاخرين اللي عندنا ا سي او كاري بلس بي سي او كاري. ا سي او كاري هي 3 بلس 5، 3 بلس 5 هي 8. كتلاحظوا بان خرجنا نفس القيمه 8. طبعا الا عاد تشوف ان الا ما خرجت لك شي نفس القيمه هادشي عندك خاطئ. ما تمشيش تقول لي ا بي سي ني با ان تريونغل ريكت. لا، هنا قال لي مونطري كو. ملي يقول لي مونطري كو او فيريفيي كو هذا او ديمونطري كو، ضروري خصك تجبر ان عندهم نفس القيمه. وطبعا خصك تركز على الواتر هو اللي كيخرج لي الخطا، او تركز على الاعداد بحال هادو. كتجبر عن بعض التلاميذ عاملين لي 3 جذر جوج اس 2 هو ضروري خصو يعمل الاقواس. لا، هو مغانم ما كيعملش الاقواس. لاحظوا هذه شحال تخرج لي 3 اس 2 جذر جوج اس 2 9 في جوج 18. لاحظ شحال تخرج لي هذه 3 في جوج 6. كتلاحظوا الفرق. اذا هذا هو بعض الاخطاء اللي كيعملوهم التلاميذ بسبب هذه. اذا هنايا صافي، بما انك جبرتي غتقول له دونك ا بي او كاري تساوي ا سي او كاري بلس ا بي او كاري. علاش؟ حيت جبرت لهم نفس القياس. كاين بعض التلاميذ كيمشيو يعملوا لي ا بي او كاري كتساوي لي ا سي او كاري زائد ا بي او كاري. هذه في الاول اول حاجه، وكيكتب لي ا بي او كاري هي 8، وكيكتب لي اخرى 5 زائد 3، وكيكتب لي 8 كتساوي 8، وكيقول لي دونك ا بي سي ان تريونغل ريكت. هذه طريقه خاطئه.
علاش؟ لانك الا كتبتي هادي فراه ما بقيتيش كتطبق التيوريم ريسيبروك دو بيتاغور، راه كتطبق تيوريم بيتاغور الاول، يعني ديريكت اللي كنحسبوا بها المسافه. اذا هادي عندك تمشي تعملها، راه خاطئ. اذا مسحوها. طبعا انا وريتكم جميع الاخطاء اللي كتعملوهم، ودابا شنو غنقول لكم؟ الوغ غنكتبوا الوغ دابخي théorème le théorème théorème réciproque réciproque de Pythagore Pythagore alors ABC ABC est un triangle rectangle en طبعا في امتناع الجبده. طبعا شكون هو الوتر؟ الوتر هو اب، هذا هو ليبوتينوس. بقات لي واحد النقطه، حنا عندنا ا بي سي زول ا و بي، غتبقى لك اذا ريكتونغ اونس. صافي، هذه التيوريم ريسيبروك دو بيتاغور، وشكرا على التتبع ديالكم.